عسلامة الناس الكل مرحبا بكم في قناتي مناعي أكاديمي. ما تنساوش باش تعملوا ابوني على شان يوتيوب وبارتاج لصحابكم تشجعوني نزيد نهبط لكم فيديوهات اخرين. اليوم باش نشوفوا لي سيركوي ار ال سي اون سيري، وكما شفنا سابقا في لي شابيتر الاخرين ديبول ار ال و ديبول ار سي، la résolution de l'équation différentielle ou les expressions des tensions et d'intensité. اليوم زيدا في نفس l'esprit باش نشوف les équations différentielles ou les expressions d'intensité ou tension. أما المرة هذه شنزيدو حويجة اللي هي النوسيون دو ريجيم. بما أنو l'équation différentielle متاع السيركوي هذا en deuxième ordre، شمعني deuxième ordre؟ معناش نلقو dérivé seconde متاع U وإلا I متاع tension U sur dt carré، معناه هذا يتسمى deuxième ordre. هالفينومين هذايا هو اللي باش يعمل لنا لاباريسيون دو ريجيم selon l'amortissement du circuit par effet Joule، خاطر عنا لي ريزيستانس عنا grand R و petit R. l'amortissement هو شنيا؟ يقول القايل هو ريتو كي تبدا عنا التونسيون تونسيون U مثلا تبدا ما هي نورمالمون سينوزويدال هكي، هذا ولي فالور نتاعها تبدا كونستانت، اما من بعد كي تبدا لي فالور تمشي وتنقص يتسمى امورتيسمون. وبما انه عندنا نحنا لي ريزيستانس في السيركوي نولو دونك نحكو على الفينومين تاع افي جول. بهايا نبدو تاع بها عندنا سيركوي ار ال سي هذا هو شنيا؟ هو سي ان سيركوي هاكا قدامكم constitué d'une association en série de la bobine L اللي هي عندها les caractéristiques de la bobine B اللي هي عندها les caractéristiques نتاعها l'inductance grand L و résistance interne de la bobine اللي هي petit r، وعندنا un condensateur caractéristique نتاعو هي الكاباسيتي C، وعندنا un conducteur ohmique ولا résisteur عنده الكاركتيرستيك نتاعو grand R. مي دونك شنو نعملو ليكواسيون ديفيرونسييل؟ دونك شنو نخدمو؟ اول حاجه هي لوا دي ماي. ويا جماعه ديما كي باش تابليكي لوا دي ماي يلزمك تصور الشيما نتاعك هذايا، سينو راهو ينقصولك ولا يعطوك زيرو معناها، خاطر انت متنجمش تابليكي لوا دي ماي هذايا ما غير ما انت عندك السيركوي نتاعك اللي باش تابليكي عليه لوا دي ماي. دونك هذايا رمارك ما تنسوهاش. نحطو لي طونسيون نتاعنا، عندنا او بما ان باش نحطو الاي الكورون اي، دونك هذايا طونسيون تاع جينيراتور، وعندنا الباقي ديما نحطو لي طونسيون نتاعهم نحطوهم عكس السونس نتاع الكورون. عندنا لهنا يو ار وعندنا لهنا نحطوهم في الوسط، عندنا لهنا يو ار وعندنا لهنا يو بي وعندنا لهنا يو سي. دونك نسكرو الانتربتور. دونك عندنا او عندنا يو سي بلس يو بي بلس يو ار موان او إيجال زيرو. هذه لوا دي ماي. نعوضو توا كل طونسيون بالاكسبريسيون نتاعها. يو سي اللي هي اليو نسموها اليو بلس يو بي اللي هي دي اي اللي هي ال دي اي سور دي تي بلس بوتيت ار اي بلس لوا دام يو ار إيجال ار اي إيجال او. نهزو الأو من غاديك. دونك نحنا حشنا بها l'équation différentielle en fonction de UC اللي هي باش نسموها U. دونك نحطو لهنا سواء UC إيجال U par exemple، وعندنا لهنا UR إيجال R فوا I، وعندنا ال UB إيجال LDI sur DT plus petit r I. جينيرالمون لهنا كي باش يعطيك هذا يقولك راهي ساشون
في l'énoncé نتاعك يقولك la bobine est idéale. اش معناها la bobine est idéale؟ معناها البوتي تير نتاعها إيجال زيرو. هذيا رومارك امبورطونت ما تنسوهاش. كان هو في لينونسي ما يقولكش لي البوبين ايديال ولا يقولك ريزيستانس انترن دو لا بوبين اي نول، اعرف راهو من بعد في كيستيون من لي كيسيونيت راهو باش يسالك يقولك تروفي بوتي تير قداش، سينو راهي ايغال زيرو معناها يثبتو في لينونسي نتاعكم. دونك عندنا لهنا لا بوبين اي ايديال، وعندنا زاده هكا نورمالمون. دونك باش توالي او اي، وعندنا زاده ار I égale à C DUC sur DT. فوالا هنا هذايا زادا متنسوهاش، ردو بالكم تنساوها. دونك باش تولي عنا لهنا تولي عنا U plus LC DI. هيا بما انو نحنا ديريفي دو I و C كونستانت دونك نخرجوها من الديريفي تولي، ولا خلينا نحطها في وسطها باش تبدا واضحه ليكم بخير. تولي دي اي اللي هي دي كاري دو سي فوا او دي تي كاري بلس بوتي تير اي اير ايغال زيرو، دونك هذيك نول بلس غران تير اي والاي لهنا اللي هي سي دي او sur dt égale à e. Donc ديما كي باش l'équation différentielle ماذا بيكم كي تلقى مثلا l'équation مثلا باش تلقاها دوزيام اوردر ولا بريمير اوردر. كي باش تلقاها دوزيام اوردر معناها اون ديريفي كاري من الاول، هذاكم ماذا بيك تحطهم واحد تحطوهم معناها من الاول باش تفهم انت اللي ليكواسيون نتاعك هذيك هي دوزيام اوردر ولا بريمير اوردر. دونك لهنا نقسموا على مازال خلينا نخرجوا نمشوا بشوي بشوي. هذه سي كونستانت كونستانت معناها نخرجوها لبرا بلس ال سي دي كاري دو او سور دي تي او كاري plus RC du sur dt égale à E. باهي توا باش نحطوها معناها هذي نحطوها من الاول وبعدكش الديريفي بريمي نحطوه الثاني وبعدكش الاو وحدها نحطوها الثالثه. باهي معناها باش تجينا دي كاري دو او sur dt كاري قسمنا على ال سي plus RC sur LC d de U sur dt plus 1 sur LC U. وما تنسوش كي باش تقسموا على LC راهو تقسموا على معناها على اليمين وعلى اليسار، راهو مش تقسموا على الشطر اليسار كها ولا على الشطر اليمين كها، تقسموا على الاثنين égal à E sur LC. Donc l'expression finale هي هذيا باش نحو سي منا دونك تقعد لينا دي كاري دو او sur dt au carré plus r sur l de sur dt plus 1 sur lc u égale à e sur lc. هذه هي l'équation différentielle.